ده انتوا انستم وشرفتم يا بنت سمير. شرف مدارك يا حبيبتي. ايوه كده، خلوا شمل العيله يتلم من تاني. طب ده ضمير كان هيتكلم عشان يشوف اي حد من ريحه المرحومه والدته. شفتي ده ناس كبرت وبقت حلوه ازاي؟ بسم الله ما شاء الله، كبرت واحنوت وبقت زي القمر. هو شكير مين؟ سميحة؟ ازاي يا كابتن شيخوخ؟ الله، واقف عندك ليه؟ ما تيجي تسلم. سهير؟ ايوه تعال انا عاوزك. خد مفاتيح العربية وروح املى تانك بنزين عشان نسافر بكرة. على ايه متخافش؟ هتعيش معانا الليلة ها؟ ضروري، هو انا هسيبهم؟ يا ترى بقى ايه اللي فكرت بينا؟ مش كنا وصلنا الشر وكل واحد راح لحاله؟ ده رأيي يا شيخوخ، ملوش لزوم الكلام ده دلوقتي. سيبيه يا ست إمعان، ما هي الحوجة هي اللي بتذل البني آدم. ليه؟ واللي عملته فيا خلاص؟ الكاسة؟ نسيت إن أختك دخلتني السجن وشفت المر وهي عمالة تتمتع في حضن الواد الظابط؟ ولا ذنب إيه ده كله؟ ما أنت عارف إنها كانت ماشية بدماغها. وكانت إيه النتيجة؟ نهايتها اسود من عمايلها. ده شيء فات من زمان يا شيخون، والميت ما تجوز عليها الا الرحمه. وايه يعني كانت رحمتنا عشان ارحمها؟ ملعونه في كل كتاب. يلا بينا يا مرمى، اقعدوا رايحين على فين؟ عايزك البهدله دي كده برضه يا شيخون. انت لو تعرف العيشه اللي عايشاها ست سميحه وبنتها دلوقتي ما كنتش استجريت وفتحت بقك بكلمه. ليه يعني؟ جوزها اتراحوا بيها من الحكام؟ ابو دلال مات من سنتين والمعاش اللي فاته لنا ما عادش بيكفينا. خفت يا اخويا من فتحي، قلت اجي لك يا شيخون لاجل ما تسترنا، ده احنا مهما كان برضه اهل. وكمان ما تنساش انها تبقى خاله ولادك، يعني عمر الدم ما يبقى ميه. ولادي ما لهمش غير ابوهم وعمتهم، وغير كده مش عاوزهم يعرفوا حد تاني. والبيت ده ما حدش منكم يعدمه بعد كده، مفهوم؟ يلا بينا يا ماما، انت يا ماما تستنيها، ايه بس انتوا رايحين على فين؟ ارفع عليك يا شيخون، ما كنتش اعرف ان انت هتفوت بالشكل ده. هتقفل يا ست سميحة، اسالي بس يا ست سميحة انت رايحة فين؟ شيخون رضيهم عشان خاطري. ما تغزنيش يا دلال يا بنتي، اللي عملته فيها خالتك ما تعملش بني ادم قبلي، ما افتكرش حتى بعدي. خدي ما تاخديش منه حاجه يا ماما. عيب عيب يا دلال، انا برضه فاهم والدك. اول كل شهر يا سميحه بيفوت عليها في محل. بس ما تكون فتحت اي سيره قدام زهير عن امه. هو ده كل اللي يهمك؟ انا طول السنين اللي فاتت دي كلها كنت خايف لحد من ولادي يعرف حاجه عن امه. اطمن، الوليه ما فتحتش بقها الا بكل خير.